بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال ربكم جل وعلا: وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين. وقال نبيكم صلى الله عليه وسلم: كلوا الزيت والدهن منه فإنه من شجرة مباركة. من أراد التخسيس، من أراد القضاء على وجع المفاصل، من أراد شعر ليس كمثله شعر، أراد أن يكون شعره كالحرير، من أراد وقف تساقط الشعر، من أراد القضاء على الشعر المجعد بإذن الله جل وعلا للشعر ولكل ما يرتبط بالشعر، زيت الزيتون هو الحل بإذن الله جل وعلا للصحة، للقضاء على الأنيميا، للشريان التاجي، صحة القلب، أفضل شيء لصحة القلب، صحة الكبد، أفضل شيء لصحة الكبد، المعدة وما أدراكم ما المعدة، القضاء على القولون العصبي، القضاء على الإمساك. لو ظللنا إن احنا نتكلم عن زيت الزيتون في ساعة أو في ساعتين لا نوفيه حقه، فهو بحق نهر كثرت مصباته وكثرت روافده وتوارد الماء إليه من كل صوب. أبدا أبدا ما فيش بيت يريد إن هو يكون عنده صحة ويريد إن يكون عنده عافية يخلو من زيت الزيتون. ويكفي قول النبي صلى الله عليه وسلم وأمره: كلوا الزيت والدهن منه فإنه من شجرة مباركة. طيب، زيت الزيتون بيبقى فيه زيت مخفف بزيت العباد أو بغيره. بعض الناس بيبقى عندهم ضمير وبيكتبوا عليه إن هو مخفف بزيت العباد. طيب، زيت الزيتون بيتميز بمسألة الحموضة، كل ما كانت الحموضة أقل كل ما بيبقى الزيت بفضل الله أفضل. ودائما وأبدا أنت تعرف الزيت مش من سعره ولكن من جودته. ولكن بالنسبة للناس اللي هم المبتدئين اللي ما يعرفوش في مسألة الجودة وما يقدروش يميزوا الطعم اللي هو الأصلي أو الطعم اللي هو الممتاز لزيت الزيتون الأصلي المعصور على البارد، دائما أقول لكم إن زيت الزيتون ما يقلش في الآونة أو حتى في زمن حصاده عن 70 80 90 جنيه. ده أقل أنواع زيت الزيتون. بيصل بقى في الزيت الأسباني لأكثر من 250 و300 جنيه. فدائما وأبدا نبحث عن زيت الزيتون اللي هو الأصلي. دائما وأبدا يكون عندنا زيت الزيتون في البيت. طيب، أنا عايز أفضل استخدام لزيت الزيتون، كل استخداماته فضلة بإذن الله جل وعلا، ولكن دائما وأبدا عليك إنك أنت تاخد ملعقة صغيرة من زيت الزيتون صباحا، هتيسر لك كل جسمك بالنسبة للنظر، بالنسبة للذكاء، بالنسبة للعظم، بالنسبة للمفاصل، بالنسبة للمعدة، بالنسبة للصداع. أي شيء في الدنيا أنت بتشتكي منه ربنا عز وجل إن شاء الله قادر على إنه هو يزيل هذا الألم بزيت الزيتون. ويا حبذا لو قرئ عليه الرقية الشرعية. فزيت الزيتون زي ما بقول لكم كده استحالة بيت يريد الصحة يخلو من زيت الزيتون. وبإذن الله جل وعلا من أفضل استخدام زيت الزيتون زي ما كنا أسلفنا في حلقات سابقة وفي مقاطع ممكن أنتوا بعد كده بإذن الله جل وعلا تراجعوها، استخدامه مع التين. وما أدراكم ما زيت الزيتون والتين. من أفضل استخدامه كذلك لزيادة المناعة استخدامه مع الثوم، إنك أنت تجيب الثوم وتفعل فيه مثلا بإبرة أو بحاجة بعض الفتحات وتحطه في زيت الزيتون وتعتجه مثلا مدة أسبوع ولا حاجة. ده لا مثيل له. من أفضل استخدام زيت الزيتون في الكون كله إنك أنت تضيفه للقسط الهندي، للقسط الهندي، وتاخد منه نص معلقة أو معلقة بإذن الله جل وعلا. مش هتشتكي من أي مرض في الدنيا بيبقى فيه مناعة أو بيبقى فيه فيروسات. دائما وأبدا القسط الهندي يا أخوانا لا تزهدوا أبدا في القسط الهندي. أمر النبي صلى الله عليه وسلم فيه 7 أشفية: لا تعذبوا صبيانكم بالغمز وعليكم بالقسط. أسأل الله جل وعلا أن يبارك في هذه القناة، واللي ما اشتركش يسارع بالاشتراك، ويكون هم المخلصين منكم بإذن الله جل وعلا إن هم ينشروا معي هذه القناة حتى تكون بإذن الله جل وعلا زادا إلى حسن القدوم على الله جل وعلا وعتادا إلى يمن الورود إليه. إن ربنا جل وعلا بكل جميل كفيل وهو حسبنا ونعم الوكيل. شاركوا في القناة، شيروا الفيديو، ما تنسوش اللايك، هذا يسعدنا. وأنا متأكد إن أنتم مش هتبخلوا علي إن شاء الله جل وعلا بالمشاركة وبتتبع هذه القناة التي يبارك الله جل وعلا فيها بكم بإذن الله جل وعلا. أسأل الله جل وعلا أن ينعم عليكم جميعا بالصحة والعافية
وأن يجعلنا جميعا من سكان الفردوس الأعلى مع النبي صلى الله عليه وسلم والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. أحبكم جميعا في الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.